الكلسة وهاد السلام، وهذا خلى خويا يدير شي زواقة ما عرفتش، وهادي يلا صوبات نهار تنغدا ان شاء الله في الصباح وهادي يكملوه. ايوا الصالون تيحيدو من داكشي عاد هادي يصوبوه. تماكم تقبل علينا، قولوا لينا كيفاش جات الزواقه والزوينه ولا خايبة. الصراحة خوتي عزاز انا ما كنتش عارفه هاد الزواقه غيديروها هنا، ما كنتش عارفه غيديروا هاد الزواقه اصلا. عارفه غير ديك الزواقه راه فينا الزواق ديال الصالون صافي احسن حاجة. العزيز نقادو دويلتنا نصلحوها ونتهناو مرة. انا بقيت كنطلع عندهم غير في هادو وصافي. هنايا كنا كيفاش جاب نتوما تيجي الطابله يلاه خارجه اللي كيديروا كسكروط يلاه الطابله تما كنتقبل علينا. ولا لا خيرات كيفاش جات. خلاو داك الحفيره باش يصاوبوا فيها البوله، غادي يقدوها يديروها بحال هاديك. السلام عليكم خوتي عزاز، كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم جينا لكم فيديو جديد ونتمنىكم تقبلوا علينا. تحية لكم خارج ارض الوطن وداخل ارض الوطن. شكرا لكم على التعاليق ديالكم الزوينة، شكرا بزاف بزاف، شكرا لكم على الدعم ديالكم لينا، شكرا على كتشجعونا، شكرا بزاف بزاف عليكم. هذا البينبار هانتو اختي عزاز كيما كتشوفوا، ماما هنايا غادي بابا جاب ليها الدجاج، هانتوما ما شاء الله غادي تنقية تغسلو. اختي عزاز جابوا لها ونسيت ما صوبيتوش. اختي عزاز كتصاوب لها دابا الجنحان، كتقطعهم ليها. تحية لكم خارج أرض الوطن وداخل أرض الوطن. عزاز الملحة غدير لها الملحة داكشي كامل. اختي عزاز علاش الدجاج خصيصا كديروا له بزاف ديال الملحة؟ بغيت نعرف. ديك الجلدة اختي عزاز قالت لي يا ماما باش تحيد الجلدة ونيت باش يتملح. الحامض اختي الاساس، اختي الاساس حنا باقي فروينتنا. هانتوما اختي الاساس شوفوا على روينة ها قبل. سمحوا لينا كنوريكم هاد الجبل. اختي عزاز حنا اللي كاين كنشاركوه معاكم. نتوما اختي عزاز بابا جاب لينا جوج دجاجات، وحده غادي نفركوها وحده غادي نخليوها على حساب الخدامة. هانتوما بحال هكا. اختي زوز، انا غير كنشوف ماما وصافي، ما عارفيش. لازم تشجعونا في اللايكات ديالكم وال partage، فضلا وليس امرا. جهزت الدجاجة، فركتها ماما، وهاد الدجاجة غتخليها. سمحوا لي اخوتي زوزي الا قلت شي حاجة غلطة، وقبلوا على التصوير. انتم اختي تشوفوا كيفاش درت ليها. هانتوما قطعتها بحال هكذايا، قطعي يدك احسن كيتقطعش بحال هكا. قطعتو على ثلاثة. اختي زوزة سمحوا لنا على الصداع وصافي. بقى معنا اختي زوز. هاكا اختي زوز مشيت جبت لماما هاد الفاني الغوص، ما عرفتش علاش، عاد هنشوف علاش. قايلة تحط فيه هادشي. اختي زوز حتى هاد الطلوع هادو كيما هدا الطلوع، حتى هادو كتصاوب لهم الملحة. زوز هادشي دارت له الملحة. الله يسمح لنا اخوتي زوز من الوالدين. كلشي اساس كما كتشوفوا، ها ماما قطعات هادو ودارت لهم مليحة. هانتوما هادي خلاص الدجاجة باقا هي هي. هانتوما اختي العزيز، دابا ماما راه كردت هادي ودارت لها مليحة بيضة. اساس هدا الدجاجة اللي بقات دابا ممكن تحيد لها الجليده حاشيكم. زوز ماما كتعصر هادي على ديرها بحال هكا باش تعصر دغيا، تعصر الليمون على هاد الدجاج اللي فركاتو. شوف هانتوما اختي العزيز كيف كتشوفوا، دابا ماما راه عصرات عليه الليمونه. هانتوما دابا كتخلطو باش داك الليمون يلصق فيه.